السلام عليكم البنات، السلام عليكم la famille، السلام عليكم les amis. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هاد la nouvelle vidéo. هذا اول فيديو حنديره لكم في شهر رمضان المبارك. صحة رمضانكم، ان شاء الله كل عام يلقاكم بالف خير، وان شاء الله اللي في قلبه حاجة ربي يحققها له في هذا الشهر الفضيل. Sinon بالنسبة للفيديو تاع اليوم جبت لكم واحد التحلية بزاف اقتصادية، بزاف بنينه وزاكيه تانيت، وبمقادير موجودة في كل بيت. كما راكم تشوفوا فيها الطبقات تاعها ما شاء الله يبانوا لكم بزاف شابين، وتحليه راقية كما نقولوا. Donc بالنسبة للكريمات عندنا زوج كريمات، اللي هما وحده تجي بالشوكولا البيضاء وحده تجي بال chocolat noir. Donc بالنسبة للشوكولا البيضاء واش نسحقوا؟ عندنا كاس تاع الحليب، مغرفه ونص سكر، مغرفه ونص مايزينا، la vanille والشوكولا البيضاء. بالنسبة للكريمه تاع الشوكولا عندنا كاس تاع الحليب toujours، مغرفه ونص تاع سكر، مغرفه ونص تاع la maïzena، عندنا مغرفه تاني كبيرة تاع كاكاو بني ولا noir كيما حبيتو، وعندنا تاني كمية من chocolat noir. Chocolat toujours خيرو اللي يجي الذوق تاعها بنين، parce que قد ما كانت الشوكولا تاعكم بنينه قد ما الكريمة تاعكم تجيكم بنينه اكثر واكثر. هنا نبداو directement الخدمة ونعاود لكم المقادير. بالنسبة للكريمه الاولى عندنا كاس تاع الحليب، مغرفه ونص تاع السكر، مغرفه ونص تاع la maïzena، المغرفه تكون معمره مليح، و مغرفه صغيرة تاع la vanille. هنا نجي نخلط très très bien بال fouet، نخلط مليح المكونات تاوعي، la maïzena والسكر والحليب و la vanille، نخلطهم très très bien ومن بعد نحطهم فوق النار. هنا toujours نتوما هي الكريمة تاعكم فوق النار، بصح نتوما راكو تحركوا، ما تحبسوش كامل تحرك حتى تعقد لكم الكريمة تاعكم، يعني تمتم تعقد لكم، ماشي يعني ça prend pas beaucoup de temps. كي تعقد لكم الكريمة تاعكم تشوفوها بلي بدات تتقال لكم، هنا تجو تزيدوا عليها الشوكولا البيضاء. انا هنا هاد الشوكولا بالك يتبان لكم rose شوية، parce que هاد الشوكولا كنت خدمت بها، glacيت بها واحد ال gâteau، donc كي قعدت لي خبيتها، يعني ما صرا لها والو، même le goût تاعها ما تبدلش، برك la couleur كي درت لها شوية colorant برك يتبان لكم شوية rose. نتوما خدموا بالشوكولا اللي عندكم، اذا ما عندكمش الشوكولا تقدروا تستغناو عليها وتخدموا une crème pâtissière عادية وديروها في هاد الكريمة تاعكم. Donc voilà كيما راكم تشوفوا هذه هي الكريمة اللي تحصلت عليها. انا هنا جاتني شوية خفيفة، نتوما de préférence بالك ما رديتش بالي، بالك كي درت المغرفه تاع la maïzena ما عمرتهاش مليح، هذا ما كان. نتوما المغرفه تاعكم عمروها مليح، والنص تاني يكون نص مليح ماشي هذاك النص شوية برك. دوك نجوزو تاني الكريمة deuxième، كيف كيف كاس تاع الحليب، مغرفه ونص تاع مايزينا، مغرفه ونص تاع السكر. هنا علاش درت مغرفه ونص برك؟ اللي يحبوا الحلاوة يقدروا يزيدوا، mais هكا باش ما تجيكمش تقهم بزاف، باش يعني يطغى عليها هذاك le goût تاع الشوكولا. وزدت عليها تاني l'arôme تاع الشوكولا والكاكاو. كيف كيف تاني كي تبدا تعقد لي فوق النار نطفي عليها ونرمي عليها هذيك ال chocolat noir. قلت لكم هنا ال chocolat de préférence ديروا chocolat noir، وقد ما درتو يعني شوكولا مليحة نوعية مليحة قد ما جاتكم الكريمة تاعكم بنينه اكثر. Voilà هذه هي الكريمة تاعي deuxième تانيت راهي واجدة. دوك لهنا نبدا دوك هنا تانيت البسكوي انا اللي خيرتو خدمت هذا les cookies تاع ماكسون، يديروا 10,000 لهاد ال paquet جديد جاب لي ربي. نتوما تقدروا ديروا اي غاطو عندكم، برك خيروا اللي تكون la couleur تاعو هكا noir. علاش؟ باش كي ومن بعد نوري لكم مع الاخر نوري لكم الطبقات تاع الغاطو تاعكم باش يجوكم طبقات شابين، فهمتوني؟ Donc انا هي خيرت هاد les cookies، و même كي فتتهم غير بيدي. علاش؟ Parce que فيهم حبيبات هكا تاع chocolat، des pépites de chocolat، en même temps حبيت تجيني هذيك القرمشه، يعني كي نجو ناكلو le dessert تاعنا تجيكم هذيك القرمشه في الكاطو هذاك. Voilà دوك هنا عمرت كامل، درت لهم كامل مغرفه ولا زوج مغارف كل يعني ramequin، كل verrine. هاد les verrines هادوك تاع 6 ب20,000. Voilà انا حتى لدوكا باش كتب ربي شريتهم. Donc هادي اول تحلية نديرهم فيهم، bien sûr بعد ما غسلتهم ومسحتهم مليح. بعد ما الطبقة الاولى كما شفتوني دوك هنا زدت. الطبقة ال deuxième اللي هي الشوكولا البيضاء، ومن بعد هنا زدت عليها هاد الكاطو تاني، الكاطو اللي عندكم ديروه برك la couleur تاعو هكا خيرو اللي يكون بيض، un gâteau sec اللي عندكم، تحبوا ترحيوه تحبوا تخلوه هكذا. انا خليته هكا بالعاني، علاش؟ باش ما يتخلطوليش الطبقات، فهمتوا؟ voilà كيما راكم تشوفوا هنا خصت وحده، بنتي كانت تبكي donc عطيتها لها كلاتها. دوك هنا نزيد عليهم طبقه تاع ال chocolat noir تاع الكريمه، كريمة الشوكولا. voilà دوك هنا تخدموا وتسقموا غير بالعقل، دخلوا كامل في les coins هادوك وكامل باش من برا تجيكم التحلية تاعكم شابه، فهمتوني؟ باش يبانوا لكم الطبقات، على بها قلت لكم سقموا très très bien. et voilà هنا بعد ما كملتها كما كنتم تشوفوا انا درت لها تزيين بسيط جدا بهاد les pépites de chocolat، يتباعوا يعني عند اللي يبيع لوازم الحلويات، تقدروا تشروهم، تقدروا تزينوهم ب la chantilly، تقدروا تزينوهم ترابيو لهم شوكولا من الفوق، تقدروا تزينوهم بالكاكاو كيما حبيتو، التزيين اختياري. المهم انا عطيتكم la recette، عطيتكم الكريمات هادوك، نتوما التزيين وكامل يولي ليكم. ان شاء الله تكون عجبتكم التحلية اللي جبتها لكم اليوم. انا en tout cas هذه هي التحلية الاولى اللي درتها في هذا الشهر الفاضل يعني تاع اليوم، وجات بزاف بنينه، الطبقات هذوك بزاف شغل باينين، même la texture تاعها جات خفيفة. Bien sûr les crèmes تاعكم بعدا يشدوا روحهم كي تخلوهم في الثلاجة وكامل، le goût تاعهم ما نحكي لكمش بزاف بنان. المهم البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم تحلية تاع اليوم، نتمنى منكم كامل تسيوها، اذا سيتوها بعثوا لي في انستغرام تاعي ولا في فيسبوك، بعثوا لي يعني كيفاش خدمتوهم، كيفاش خرجت لكم، واعطوني ارائكم. دوكا البنات، ما تنساونيش بال j'aime، ما تنساوش les commentaires تانيت، خلوا لي les commentaires باش تطلع la vidéo، وبارطاجيو les vidéos تاوعي au maximum. البنات هذه هي العفسة اللي تقدروا تعاونوني بها باش ان شاء الله ما تطولش القناة وتطلع. Sinon ما عليا نقول لكم دوكا تهلاو بزاف في روحتيكم، صحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة رمضانكم une deuxième fois. هنا كيما راكم تشوفوا هذه هي التحلية تاعي من الداخل، كي عمرت مغرفه صورت لكم بالعاني باش تشوفوها. دوكا نخليكم مع الصور، تهلاو بزاف في روحتكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.